عبر الشرايع مثل الولد غرقان، بويا نعيمه يا نعيمه. ما اعرف انت سمعتين دقيقه. دقيقة. فايز فايز فايز. دقيقة دقيقة. فايز فايز. دقيقة. فايز، اسحب لي ال brake عندك شوي، هذا لازم تترس بال brake. اي لازم ترس، ما يوقف عنده. استاذ، قل لي، انت مغني مطعم سابقا؟ انا شو اسمه مطرب شعبي. إيه. بدي اقول انا اشوف حتى هيئتك. والله. حتى هيئتك وسترتك وهذا مال يعني مطرب. إيه. مطرب على الطعام لو شنو؟ لا لا، مطرب، لا، صوتك حلو بابا. ودارس شو اسمه موسيقى بسوريا على حسابي، مدرسه. على حسابك الخاص؟ اي دارس. غني لنا اغنية سوريه. اي. اغني لك. أغنية. سوري سوري. عادي. يلا شو. شو بدك؟ هيك. غصبا عنك لا اجيبك، جرب لو رحت مني، صحيح بعد صغيرون كاشف كل لاعبك، صحيح بعد صغيرون كاشف كل لاعبك، سيبك سيبك. سيبك. عشرة سيبك. سيبك. سيبك سيبك. سيبك. العشرة سيبك، العشقة كتالة هرب بنصيبك. الله عليك. العشقة. كلها عليه الغنى. يعني احنا نشكرك لان رقصتنا، فعلا رقصتنا. لو عندنا شوي جماعة في رابطين لكم الميكروفونات المفروض كان ايمن. الحاتم العراقي عادي. لا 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 لا، حاتم ما عندنا، احنا عندنا الفنان الكبير حسين نعم. حسين. عادي هو. ما اديت ما اديت. والله عادي، ممكن اوتوماتيك. اسمه شنو عادي؟ شو اسمه اللي جو يمكم غنوا يعني مثلا قيس هشام وما اعرف ايش وهذا، قالوا لنا يعني فوق. لا، احنا نريدك اذا عندك الحميد منصور، استاذ سامي، اذا تسمح لي. البرنامج هذا بس لحسين نعمه. إيه. يعني انا متهيأ لحسين نعمه. يلا. انا متهيأ الحلقة. انت وين تحكي؟ هناك شو هناك؟ ويا من تحكي انت؟ ويا من تحكي جاي؟ اكو واحد هنا بالمشي. احنا هنا، احنا ثلاثة هنا قاعدين. اي هو عادي إيه. إيه، عادي ادري. شنو شو عادي؟ عندك غير ذني لحسين نعمه؟ غير مطرب. مثلا العادي مات جنة جنة مات كيفك مات. جنة. لا، لحسين لحسين. لحسين بس ان هن ثلاثة متهيئين، مات نخل السماوه. إيه. ومات تحياتي. إيه. ومات بويان عينه هسه. بس بقت مات. بقت بس نخل السماوه. اي عادي. يلا. يلا. تفضل. نخل السماوة يقول. بويا نعيمه يا نعيمه. اجابك على انت طبيت wrong side، اشارة موجوده، ممنوع الدخول، ممنوع هذا، زين. ايه ده؟ نخل السماوة يقول. هسه صح. طرتني سمرة. لا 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 لا. نخل السماوة يقول طرتني سمرة، سعفوك يا رب ظليت ما بي. خلاص. صار نساعدك يا اخ فايز، نشكرك جدا. احسن نسال رايكم. ها؟ ترى هذا كله قلنا لا. إي. والله لو تسالنا احنا راينا، انا شخصيا اقول لك كلا. استاذ طارق. نعم. شنو؟ انا كلا. كلا؟ نعم. اني لا، كلا يعني. عادي انا هم شيء.